عندكم كحة وهلأ موسم الشتاء، شو رأيكم بتمرين بخفف السعال؟ والتمرين بيطبق للكبار والصغار. عظم الترقوة تحته بهذه النقطة بنعمل لها تدليك لمدة دقيقة واحدة، وبعدين بنعمل هذه الحركة أيضا دقيقة واحدة ورح يخف السعال. منكررها 5 مرات خلال النهار ورح يكون نومكم مرتاح بإذن الله. بتمنى إنكم تجربوها وتخبروني بالتعليقات نتائج العلاج بالضغط. علم قائم بحد ذاته، والموضوع بين إيديكم. تابعوني حتى تشوفوا كل جديد بالعلاج بالضغط. كومنت حلو ولايك وشير حتى توصل هالمعلومات البسيطة للكل. فاعل الخير كالدال عليه.